السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم أعزائنا الكرام في درس جديد في مايكروسوفت أوفيس وورد. الآن سنتطرق لبقية الاختيارات التي يتيحها انسيرسيون، وفي الدرس القادم سنتكلم على الميزون باج أو تنسيق الصفحة أو تخطيط الصفحة. الآن في انسيرسيون أو إدراج نضغط على Alt ونضغط على S، ولإضافة نص كتابة كنبركو على X، لإضافة كويك بارت كنبركو على Q، ولإضافة وورد ارت كنبركو على W. شنو هي زون دو تكست؟ زون دو تكست هي مساحات للكتابة، يمكن نختاروا منها اللي بغينا، ولكن للأسف يقدر ما يتعاملش معها الناطق بشكل مناسب. والكويك بارت هي واحد مجموعة ديال المدرجات يمكننا نضيفوها في الوورد، بحال الدات، بحال لو نون دوبجي، بحال بزاف ديال المعلومات اخرى، اولا الوورد ارت اللي هي كتابات مزخرفه. سناخذ مثالا على ذلك، نبركو على كي غادي يعطينا واحد المجموعه، كيعطينا البروبريتي، كنحجزو اليمين كنلقاو اوتور، كاتيجوري، كومونتير، يعني مجموعة ديال الإضافات أو الاختصارات يمكن نختاروا اللي بغينا منها. هي ماشي معلومات، هي عبارة عن مساحات كتابة يمكن نكتبوا فيها اللي بغينا. بهذا الشكل هذا. كاين عندنا أيضا وورد ارت، كاين عندنا style 8 word art, style 2 word art, style 3 word art, style 4 word art, يعني كاينين بزاف ديال الاختيارات style 17 دي ستيل، style 15 word, style 14 word art. وكنختاروا اللي بغينا منها modification du TAG dispositif ألف ك ب إك نون صاد ك نس نو الكاف. وكنختاروا أيضا لا تاي annuler bouton police liste بوليس déroulante يعني Alt الخط، plus P كنختاروا الخط اللي يناسبنا. police كان taille liste والتاي هي déroulante الحجم، Alt taille liste déroulante élément de liste 11 sur 21 élément de كنا G نختاروا case à cocher non coché Alt قرا، plus هي G قرا، I case à cocher non coché إيطاليك، Alt texte OK bouton. أوكي. هذا بهذا الشكل النص هذا هو مثال لنص كيمكننا يمكن نضيفو أن يستبدل في ما نفس يسمى المساح واحد دوك ويمكننا مايكروسوفت وورد. نتحكموا فيه أيضا هذا من النص خلال هو مثال نديرو لنص ألت يمكن ريبون بار دوتي ريبون ونديرو بروبريتي جي دبليو، onglet du onglet جي دبليو، همزة على الياء ومن بعد نختاروا بقية الاختيارات، يعني جي دبليو همزة على الياء. Aide sur Microsoft Office Word, bouton onglet, bouton Office grille de bouton pouce, aide sur micro, onglet du onglet. Format نختاروا من هنايا texte من vert, خلال تاب يمكننا style, نتحكموا في الاختيارات، contour de forme groupe, remplissage de forme groupage, remplit يعني la forme sélectionnée لون avec الكتابة، contour de forme groupage, spécifie la couleur, اللون la largeur et le style de trait du contour de la forme اللون ديال sélectionnée. المحيط Contour بالكتابة، de forme لو كونتور يعني المحيط، حدود الكتابة. modifier la forme لو grille de bouton, ستيل كنختاروا لو ستيل، courbé, كاينين double, ستيلات بزاف compresse, بالنسبة compresse, لضعفاء البصر غادي incliné, يبان لهم، triangle allant, كل ما غيرنا arc épingle الستيل vers كل le ما haut. غادي تحكمنا في الكتابة المزخرفة. هذا النص هو أيضا مثال لنص كاين effet d'ombre عندنا barre d'outil ليفيكت، يمكننا نختاروا espace ليفيكت الاسباس، style d'ombre يعني 2 ظل، style d'ombre إضافة 3 ظل، style يمكننا نضيفو هذا ظل. وأيضا كيمكننا نتحكموا، عفوا، page 1 retour chariot Alt ribon barre d'outils ribon جي دبليو، propriété همزة على الياء همزة على الياء. هذا النص هو مثال لنص يمكن أن يستبدل ribon barre d'outils ribon propriété J
W. بهذا الشكل هذا. Keyword regroupage. Format anglais وغادي sélectionné. I. نختاروا JW. مثلا غادي نتحكموا في الازاحه ديال النص. غادي نبركوا على بي B. بنفس الطريقه، وغادي نتحكموا في الازاحه ديال النص بشكل عادي بحال هكا كاري. هذا النص يمكننا هو مثال أننا لنص نمسحو هاد يمكن أن يستبدل في نفس أو هاد المساح واحد دوك. الإضافة بالضغط على زر Retour سيبريم. chariot. نبركوا على Alt، Ribbon barre d'outils. نبركوا على S، S. Insertion anglais ونمشيو نتجولو sélectionné. نشوفوا S. بقية الإضافات اللي كيعطيهم لنا الوورد. إضافة يمكننا نضيفوا الضغط إي من خلال الضغط على الدي، ويمكننا نضيفوا دي سامبول. حنا غادي نتعرفوا على لي سامبول. لي سامبول ماتيماتيك اييه، اولا لي سامبول جينيرال. لي سامبول جينيرال يمكننا نضغطوا على الزر إيكغيك، ولا بغينا لي سامبول ماتيماتيك اللي هي إيكاسيون يمكننا نبركوا على او، اما او او لا إيكغيك. نبركوا مثلا على او. هذا النص هو مثال لنص يمكن أن يستبدل في نفس المساح واحد دوك. عفوا Document Microsoft Word. Alt Ribbon barre d'outils. Ribbon propriété. اس S. و اكسون تاغي. E accent aigu. Accent Il aigu. formule هي quadratique racine رقم de جوج l'équation x2 على plus bx plus على c0. الكتابة. يعني السطر العلوي رقم جوج غادي تكبرك عليه، غادي يعطيك او اكسون تاغي في الفرنسية. Identité. يكون Développement مينوسكيل de Taylor. ماجسكيل. Élévation d'une somme. Élévation de la somme. Formule. وكنختاروا Identité هنايا trigonométrique الفورمول اللي 1. بغينا Équation bouton. نخدموا به. ايضا عندنا الت، هذا النص هو مثال لنص. Ribbon barre d'outils. وعندنا ال، وعندنا اس عفوا، وعندنا ايكغيك. T. Y. ايكغيك كيطلع لنا Copyright. كوبي رايت. وهاد 219. العلامات هادو كنقدروا نحتاجوها بحال كوبي رايت. كتستخدم بعض المواقع والشركات كيحتاجوا انهم يضيفوا الكوبي رايت اولا ريجسترد اولا تي ام. كاينه ترند مات اولا يعني كاين بعض العلامات اللي كنضيفوهم في الكلام ديالنا اولا في التعبير ديالنا بشكل عادي. او الا بغينا نضيفوا علامات ما كاينينش كنمشيو عند اوتر اوبسيون، كنديروا اوكي. Caractère spéciaux. وكنختاروا Caractère spéciaux. Code 2. Correction. Touche de raccourci. Insérer. Annuler bouton. Onglet symbole. Pavé bouton Alt plus P. Police. بوليس. كنختاروا بوليس. غالبا ما كنلقاو الاشكال الكثيره كنلقاو في ويدينغ. Vending. Wide latin. ويدينغ 1 ويدينغ 2. Webding. G. Vending. Des select. Vending 2. غادي نلقاو واحد العدد كثير ديال العلامات. Vending. Graphique. وغادي نختاروا الشكل اللي يناسبنا. Caractères spéciaux récemment. Graphique. Caractères spéciaux. وغادي نديروا اوكي في الاخير. يعني لي Code du سامبل. caractère. Édition. C'est 2. Liste. Correction automatique. هنا Bouton Alt كنختاروا plus Q. كوريكسيون اوتوماتيك الا كان عندنا اصلاحات معينه. Correction automatique. الا كان Français عندنا France بعض dialogue. وهاد الكوريكسيون Remplacer. اوتوماتيك غادي Édition. نحتاجوها بزاف. Vide. مثلا غادي نكتبوا واحد الجمله تكرر بحال دابا صلى الله عليه وسلم. نكتبوا غير صلى الله، وهو غادي يكمل لنا بقيه. اولا فعوض ما نكتبوا الحمد لله نكتبوا غير الحمد هو يكمل لنا، او نكتبوا بسم الله الرحمن الرحيم نكتبوا غير بسمي هو غادي يكمل لنا بقيه الكتابه. فهذه مهمه بزاف. كوريكسيون اوتوماتيك. Caractère spéciaux. Touche de raccourci. توش دو راكورسي. Insérer bouton Alt plus I. كيمكننا نديرو انسيري بطبيعه الحال ونستعملوها في العلامات ديالنا اللي ممكن نتعاملوا معها. هذا وهذه غادي النص هو تفيدنا في النيميرو دو باج. بحال دابا حيت الساعه اللي كنتعاملوا عفوا ماشي في النيميرو دو باج، النيميرو دو باراغراف. كاين بعض الفقرات اللي كيكونوا عندنا وبعض النصوص اللي كيحتاجوا الى تنقيط. مثلا ما كيكونوش عباره عن نصوص عامه، كتكون نقاط صغيره. مثلا عندنا العنوان الاول فيه نقطه اولى والنقطه الثانيه والنقطه الثالثه. هذوك النقاط يمكننا نتحكموا فيهم من خلال اكوي، من خلال الانتقال الى اكوي. وحنا غادي نشوفوا كيفاش. غادي نديروا الت Ribbon barre d'outils. وغادي Ribbon نديروا ال propriété. L.
وغادي Accueil نديرو anglais sélectionné اما Alt او N. اما ان، او او ان. الا درنا او غادي يعطينا بهذا الشكل هذا، غادي Accueil يعطينا avec الترقيم puce. اولا Liste avec puce. التراتبيه Avec puce. بالتنقيط 61614 بالعلامات، Inding. التراتبيه بالعلامات. Avec puce. Puce اما bouton qu'une. الا اختارينا ان N. يعني نيميرو، غادي يختار لنا Numéro A B C. يعني كيختار لنا الترقيم Numéro ألف همزة الف على باء الألف. جيم دال. B هذا اللي كنشوفوه مثلا في Commencez الصف à اولا 1. كنلقاو او Alignement. الف باء جيم Gauche. دال، او لا ا بي سي دي، او لا الحروف الهيروغليفيه، او اي شكل من الاشكال اللي كنتعاملوا معاهم. فيمكن انكم تتحكموا فيها دائما، او انكم ديروا Définir. مربع. ديفيني ان نوفو فورما نيميروزيسيون. كنديروا اونطري Définir un وكنختاروا nouveau هنا format de الشكل اللي numérotation. يناسبنا. Dialogue format de la يعني مربع. عفوا مربع. numérotation. هنا كنختاروا الشكل Numérotation. ألف I A 1 1 premier 0 هنا كنختاروا الشكل 1 اللي يناسبنا. I في الغالب في ألف العربية همزة كنستعملوا على أباجد ألف همزة على أو الألف. أباتا B بهذا الشكل police. هذا. Forme. وهنا Alignement. كنختاروا واش غوش ولا دروا Droite ولا 3 sur 3. سونتر. Centré 2 sur 3. Droite أو 3 غوش sur أو 3. دروا، نختاروا دروا وكنديروا في الأخير أوكي. هذا وكذلك هنا النص هو كيمكننا مثال نتحكموا لنص في يمكن أن يستبدل في نفس المساح التراتبية واحد. Doc بهذا الشكل Microsoft هذا. Word. والسلام هذا عليكم النص ورحمة هو الله مثال تعالى لنص وبركاته. يمكن